افتح من غير نضاره. Ladies and gentlemen، اهلا بكم في الفيديو. بالمناسبة ايه رايكم في الستايل الجديد؟ لسه ما ظبطش. المهم، بزنس از بزنس. قابلت الاتش ار، قابلت في الوظيفه، الف مبروك يا معلم، كده انت خلاص قطعت ربع الشغل. ما تضيعش بقى اول شهر في انك تتعرف على كل الموظفين اللي في الشركه، محدش هينفعك. لا تتعرف على عم سيد ولا عم سعيد ولا الراجل اللي بيقدم القهوه ولا كل الناس دي، لانك في الاخر هتكتشف انك هتترفض اصلا قبل ما تتعرف على الناس كلها. وهتكتشف برضو ان الناس دول اساسا كانوا بيقيموك وانت ما كنتش بتعمل حاجه، انت كنت بتتعرف عليهم. النتيجه ايه؟ اترفدت. خش الشركه، اقعد على مكتبك، ركز في شغلك وكله هيتعرف بعض. التيم بتاعك هتعرفه في تاسك مطلوب منكم، الحسابات هتعرفها اخر الشهر لما تيجي تقبض مرتبك. ركز في شغلك وبس، وحاول ان انت تزود من خبراتك، لان في الاخر محدش هينفعك غير شغلك، لانك رايح الشركه بتحاول تثبت نفسك وبتبذل اقصى جهدك. مش لازم تصاحب كل اللي في الشركه وتخرجوا مع بعض بالليل على القهوه وكل الكلام ده، لان بكره مش كل دول هيبقوا اصحابك، لان انت لسه قدامك طريق طويل. انت لسه هتروح شركه تانية ولسه هتترقى، لسه في حاجات كتير جدا هتعملها. انت داخل تديني خدمتك ووقتك ومجهودك، وانا هديك عليها مقابل اللي هو الفلوس. خبرتك لازم تزيد عشان شغلك يزيد ففلوسك تزيد. مهارتك خبرتك بيقلوا محدش هينفعك. بيزنس از بيزنس، نو تايم تو لوز. سلام.